نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وأكرمنا بالقرآن وغمرنا بالفضل والنعم والإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل الإسلام عصمة لمن تمسك به من الضلال والفرقة والهوان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة إلى الإنس والجان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله باللسان والمال والسنان، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم العرض على الملك الديان. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن هذا الإنسان منذ أن وجد على هذه الأرض بهبوط أبيه الأول آدم وأمه حواء عليهما الصلاة والسلام من الجنة دار السلام، وهو في حاجة ماسة وملحة إلى قوانين تضبط من غرائزه وتنظم سلوكه وتحدد اتجاهاته وتهيئه للكمال الذي خلق مستعدا له في كلتا حياته. الأولى هذه التي يقضيها قصيرة على هذه الأرض، والثانية التي تتم له في عالم غير هذا العالم الأرض الهابط، وإنما في عالم الطهر والصفاء في الملكوت الأعلى، كما أخبر بذلك ربه بواسطة كتبه الذي أنزلها وأنبياؤه الذين أرسلهم. فإن الإنسان بفطرته كائن يميل إلى الإيمان، فهو محتاج بالضرورة إلى رقي يستمد منه الاطمئنان والاستقرار النفسي والأمان. يحتاج إلى ميزان يزن به احتياجات نفسه وفطرته ومتطلبات وجوده. يحتاج إلى إيمان يسكن إليه عندما تثور في عقله أسئلة الوجود الكبرى: ما هذه الحياة؟ ومن أين جئت؟ ولماذا؟ وماذا بعدها؟ فالحياة بلا إيمان حياة بلا معنى.
فإن أعظم واجب كلف به الإنسان هو تعلم الإيمان الذي يحقق له معنى الحياة، فبالعلم يصح إيمانه، وبالعلم يكون العمل، وحقائق الإيمان تضبط الفكر وتوجه العمل وتشكل القيم وتوزن بها كل شؤون الحياة. فالإيمان هو الذي يعيد الحياة إلى قلبه ويزيد انشراحه ونوره، ويجعل الإنسان مدركا لطبيعة خلقه، عالما بأسباب وجوده، عارفا للطريق الصحيحة التي يجب أن يعيش بها ويموت عليها. هذه الحياة المستمرة للقلوب تتطلب زادا معرفيا وعمليا، لا يستطيع المؤمن أن يذوق حلاوة الإيمان الحقيقي إلا به، فبالعلم يعرف حقيقة الطريق ويحرر من سيطرة هواه ورغباته النفسية والدنيوية، وبالعمل يزداد مستوى الإيمان في قلبه ويرسخ ويرتقي مراقي الفلاح. فالإيمان طائر أحد جناحيه العلم والآخر العمل. هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق تفضلا واصطفى من عباده رسلا ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه. أحمده سبحانه وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأعوذ به من أسباب سخطه ونقمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تنزه عن الأشباه والأنداد وتقدس عن الصاحبة والأولاد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله جاء بالصدق وصدع بالحق صلى الله وسلم وبارك عليه، أقام للتوحيد منائر وأعلاما، وهدم للشرك أوثانا وأصناما، وعلى آله وأصحابه كانوا للمتقين إماما، وسلم تسليما كثيرا أبدا دواما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وتمسكوا من الدين العروة الوثقى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. إذا تحقق للإنسان الإيمان والعمل الصالح حصل له مرتبة الإحسان، وهي أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه البخاري رحمه الله تعالى. فيحسن المؤمن في عبادته متطلبا تحقيق أركانها وشروطها وواجباتها وسننها، ويحسن في تعامله مع الخلق متطلبا كمال النصح والصدق والإحسان لهم. وبعد هذا وذاك يحرص على الابتعاد آفات الأعمال والأقوال التي تبطلها أو تنقصها، لأنه يرى الله في جميع شأنه وعمله وقوله. وهذا وصلوا وسلموا على خير البشرية وأزكى البشرية، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وعلى البنات الأربع زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة
رضوان الله تعالى عليهن أجمعين، وعلى 6 الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمن حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.